في تاريخ المغرب الطويل، برز العديد من السلاطين الذين تركوا بصمتهم على مجرى الأحداث، وكان من بينهم السلطان مولاي سليمان بن محمد، الذي حكم المغرب بين 1792 و 1822 متراً. تميزت فترة حكمه بالتحديات الداخلية والخارجية، حيث واجه اضطرابات قبلية وتغلغل القوى الأوروبية، إلى جانب جهوده في إصلاح الدولة على أسس جديدة. ولد مولاي سليمان عام 1760 ميلادياً في ظل حكم والده السلطان محمد الثالث، الذي كان معروفاً بسياسة الانفتاح على أوروبا، وخاصة في المجال التجاري. تميز مولاي سليمان منذ صغره بذكائه وميوله الدينية، ما جعله محط اهتمام والده، الذي ولاه على بعض المناطق قبل أن يصبح سلطاناً. وبعد وفاة السلطان محمد الثالث عام 1790 متراً، نشبت صراعات بين أبناء الأسرة العلوية حول العرش، لكن في النهاية استطاع مولاي سليمان أن يثبت حكمه عام 1792 ميلادياً بعد التغلب على أخيه مولاي حصار. منذ توليه الحكم، كان مولاي سليمان ميالاً إلى الزهد والتقشف، متأثراً بالتيارات السلفية التي انتشرت آنذاك في المغرب، مثل الطريقة الوهابية. ولهذا شن حملة ضد بعض الطرق الصوفية التي اعتبرها منحرفة، ومنع بعض الممارسات الدينية التي رآها بدعاً، مثل الطواف بالأضرحة والاحتفال ببعض المواسم الدينية. لكن هذا التوجه لقي معارضة من القبائل والزوايا، مما أدى إلى عدة انتفاضات، خاصة في منطقة جبلة وفاس. كذلك واجه السلطان صعوبات في فرض سلطته على المناطق الصحراوية والريفية التي كانت تتسم بالاستقلالية، مثل قبائل الأطلس والريف، مما جعله يعتمد على سياسة المهادنة مع بعض القبائل، واستخدام القوة العسكرية مع أخرى. كانت أوروبا في تلك الفترة تعيش عصر الثورة الصناعية والتوسع الاستعماري، وكان المغرب هدفاً للقوى الأوروبية الطامعة في موانئه وثرواته. لذلك تبنى مولاي سليمان سياسة العزلة الدبلوماسية، حيث أوقف المعاهدات التجارية مع الدول الأوروبية، وأمر بإغلاق بعض الموانئ أمام السفن الأجنبية، خاصة الإسبانية والفرنسية، خوفاً من التغلغل الأوروبي في البلاد. كما أصدر قراراً بإيقاف نشاط القرصنة المغربية في البحر الأبيض المتوسط، حيث كانت السفن المغربية تهاجم السفن الأوروبية، مما أدى إلى ردود فعل غاضبة من القوى العظمى مثل إنجلترا وإسبانيا. لكن هذه السياسة لم تكن ناجحة تماماً، إذ أضعفت الاقتصاد المغربي، الذي كان يعتمد بشكل كبير على التجارة البحرية. خلال فترة حكمه، ضربت المغرب عدة أزمات، أبرزها وباء الطاعون الذي انتشر عام 1799 متراً وأودى بحياة الآلاف، وأدى إلى اضطرابات اقتصادية حادة. كما شهد المغرب موجات جفاف ومجاعات زادت من معاناة السكان، مما دفع السلطان إلى تخفيف الضرائب وتوزيع الحبوب على الفقراء، ومحاولة إصلاح النظام الزراعي، لكن تأثير هذه الأزمات كان عميقاً على استقرار البلاد. في السنوات الأخيرة من حكمه، تعرض السلطان لضغوط داخلية قوية بسبب تزايد الفتن والاضطرابات القبلية، إلى جانب حالته الصحية المتدهورة. وفي عام 1822 متراً قرر التنازل عن العرش لابن أخيه مولاي عبد الرحمن بن هشام، ليبتعد عن السياسة ويعيش في عزلة حتى وفاته في نفس العام. رغم أن حكمه كان مضطرباً، إلا أن مولاي سليمان ترك بصمة واضحة في تاريخ المغرب، حيث اشتهر بأنه سلطان تقي وزاهد، حاول إصلاح المجتمع وفق رؤيته الدينية، كما سعى لحماية البلاد من الأطماع الأوروبية. غير أن سياساته لم تكن دائماً ناجحة، خاصة في المجال الاقتصادي والعسكري، ما جعل المغرب يواجه تحديات كبرى بعد وفاته. كان مولاي سليمان رمزاً لمرحلة من التوترات الداخلية والتحولات الخارجية، حيث سعى للحفاظ على استقلال المغرب، لكنه واجه صعوبات كبيرة في تحقيق التوازن بين الإصلاح الديني والاستقرار السياسي.